اليوم بنسميك ابو الياس او نصيف؟ انا من وقت ما خلقت كل نصيف ابو الياس وكل الياس ابو نصيف، هذا عرف ومثل لبق بصير يعني، فمن وقت ما خلقت انا ابو الياس. وهلا ال baby الجديد الياس، يا رب الله يكرمنا، اذا الياس بيكون الله كرمنا، واذا مش الياس بيكون كمان الله كرمنا. بعد ما اعلنتوا عن الجندر تبع ال baby؟ لسه ما بين معي، انا مع الوالد ما بين لهلا، ما بين. ما بحب اقول fake وكذب وكذابين وكذب، انا بالنسبة لي انا ما قلت، وانا لسه لهلا صدقا انا مش انا الوالد، انا ما بعرف لسه ما مبين معي. بيعرفوا اكثر مني. عم بيصير في انتقادات على هالنقطة، عم بيصير في انتقادات، والناس ليكي حقها تنتقد وحقها كمان تستوعب ليش بيصير هول القصص بالبيت. في عندنا مثل عربي بيقول الحب والحبل والركوب على الجمل ما بيتخبوا، يعني هون مش شغلات فيك تخبيها يعني. ونحن مش من الاشخاص اللي نحن عم نعمل حركة انه يكون فينا بالمحل، لا لا، لنتاكد في له process، موضوع انه لا تتاكدي اذا الصحة بخير، كل شيء بخير، كله تمام، يعني بمحل معين اللي مارر بهالموضوع I think بيفهم، اللي مش مارر رح يمر يوما ما ويرجع يعرف انه بس لا ال character تبعي ولا ال character تبع دانييلا، نحن صداميين وبنحب نعمل موضوع جدلي من الامر.